واتقون. إخوة الإيمان، ضيوف الرحمن، وكبرى القضايا التي قام عليها ركن الحج الركين، بل وقامت عليها جميع الطاعات والعبادات، هي تجريد التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، وإفراده سبحانه بالعبادة دون سواه. فأعظم مقاصد الحج ومنافعه يا عباد الله تحقيق التوحيد الخالص لله، كما قال جل شأنه: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. وما التلبية التي يلهج بها الحجيج وتهتز لها جنبات البلد الأمين وتجلجل بها المشاعر القداس إلا عنوان التوحيد والإيمان ودليل الطاعة والإذعان. ولأجل التوحيد رفعت قواعد هذا البيت